هاد الوصفه غادي تعجبكم بزاف، وخصوصا للناس اللي ما تتعجبهمش الدنجال. غادي ناخذ دنجاله ولا جوج على حسب عدد الافراد الاسره. المهم انا خديت هنا جوج دنجالات هكا درت ليهم شرطتهم من الوسط باش داك المليحه والزويته بلديه تدخل معاهم مزيان، وفي نفس الوقت كتعاونني باش نمعك هذيك القلب ديال الدنجال. غادي ديروا شويه ديال المليحه وشويه ديال الزويته بلديه كيف موضح في الفيديو. هنايا كيف ما كتشوفوا ما دهنتش الزيت ما دهنتش الدنجال كامل بالزيت. كيف ما كتشوفوا راني دهنت غير القلب ديال الدنجال، حيت عندي ورق الزبده من الجهه التحتانيه. غادي ناخذ الفران، انا درته على 250 درجه، ودرت الطبسيل ديالي في الوسط وخليته طاب حتى كنشوف الدنجال تحمر معايا واحد شويه. خديت هنا مقيله درت فيها شويه زيت البلديه، كيبقى لكم الاختيار ديروا اللي بغيتو في الزيت، ودرت البصله والفلفله والثومه محكوكه. هنا كنشحر هذيك البصيله والفلفله، الا كان عندكم فلفله بالالوان كتجي غزاله، وتقدروا تزيدوا حتى المطيشه، تكون شي مطيشه صغيره مقطعه طريفات صغار. هنايا خديت الكفيته قياس اللي غادي يكفيني لداك 4 ديال المرصوات ديال الدنجال، اي 2 دنجالات. وخديت شويه ديال البزار والتحميره، كيعجبني ما نكثرش بزاف د العطريه باش تيبقى المذاق ديال الدنجال. هنا كيف ما كتشوفوا الدنجال راه تحمرات، طلعتها شويه الفوق باش كتحمر، وكتحاولوا الا بغيتوا تاكدوا كتخشوا فيها واحد الموس ولا فرشيطه باش كتعرفوا بان القلب ديال الدنجال راه طاب دغيا تيدخل معكم داك الفرشيط ولا الموس. هنا مباشره كملت على التحراك، وكنحاول نفرتت مزيان هذيك الكفيته ديالي ودخل فيها داك الفلفله والبصيله والتويمه. بغيتو تزيدوا هنا المعدنوس زيدوه، ما بغيتوش ما تزيدوش، انا ما درتوش على حسب وليداتي ما تعجبهمش. هنا صافي خديت هاد الدنجال هادي وبديت كنحاول نمعك هذيك القليب ديال الدنجال. كيف ما كتشوفوا راه طايب صافي، وحطيته على جنيب، لان مع كتكون الملحه من الجهه الفوقانيه بحال اللي كتحركوا كتميلونجيو هذيك المليحه كتدخل في القلب ديال الدنجال. صافي من غادي نحاول نمعك هذاك القليب ديال الدنجال كامل. هنا غادي نعمرو بالكفته كيف ما غادي تشوفوا في الفيديو موضح. صافي هنا بديت كنعمر الدنيجلات ديالي بداك الحشوه اللي حضرت معاكم. غادي نحاول نعمرهم مزيان على حسب، المهم هذيك الحشوه كنحاول نساويها في هاد 4 ديال الطريفات ديال الدنجال. وهاد الوصفه كتجي زوينه، وخصوصا من كنكونوا تحضروها مثلا في العشاء ولا في رمضان، كتجي صراحه غزاله وزوينه. وحتى اللي الناس ما كتعجبهمش الدنجال، هاد الوصفه غادي تخليك تعجبك الدنجال وتحضريها مره هاد الوصفه. وان شاء الله غادي نشارك معكم وصفات اخرى اللي كيجيو زوينين وبنانين بالدنجال، الصراحه كيجيو رائعين. صافي هنايا بعد ما غادي نساليهم بالتعمر غادي ندير لهم الفرماج. انا بعض المرات ما تنديرش الفرماج، من كنحاول نقص من شويه ديال من الدهون، كنحاول نكتفي غير بالدنجال وداك الحشوه اللي كتكون فيها. ونسيت ما قلتش لكم تقدروا تعوضوا الكفته بالدجاج حتى هي كتجي زوينه بزاف. وبعض المرات راني تنعمرهم غير بالخضره، غير بالقرعه محكوكه والفلفله والبصله والثومه والمعدنوس كيجيو كيحمقوا. كنفضلهم انا احسن من كيكون فيهم اللحم. دابا نحضرهم معكم ان شاء الله. هنا كي قلت لكم غادي نحاول نزيد هذا الفرماج، وبنات فرنسا راه معروف هاد 3 فروماج كيجي غزال وزوين في جميع المملحات، ولا المهم ملي كتبغيو ديروا لي غاتان ولا المملحات البيتزا وداكشي كيجي غزال. هنا بعد ما ساليت درتهم في الفران وحاولت درتهم الجهه الفوقانيه باش دغيا تيتحمر لي وتيذوب معايا داك الفرماج. صافي وغادي نرافقهم مع واحد الشليضه ولا الرز، وبالصحه والراحه. كنتمنى الوصفه تعجبكم.